Allah, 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 Allah
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه هدية بفضل الله
منا إليك يا رسول الله هذه هدية بفضل الله منا إليك يا حبيب الله جزا الله عنا نبينا وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو أعله جزا الله عنا شيخنا وسيدنا ومربينا ووالدنا ومولانا الحاج مالك سي رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين ورضي الله عن شيخ التجاني ومن لنا إليه وسل الكاشف الغمم ومن تعلق بالأزيال قاطبة سب علينا إلهي أبغر العصم وكل من طلقوا صالح دعوتنا وغيرهم من ذوي الإيمان كلهم فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم كذا الأصول وأحباب الأصول هم عممهم رب تعمما بذي الحكم ومن لنا محسن ومن نسيء له يا ربنا ربنا يا واسع الرحم ومن نعديه من الأذكار جملتها فاقبل لنا بهم يا فارج الهمم الله يا رسول الله يا أفضل الورى فها نحن في ضيق شديد التراكم فها نحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهدي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير الراحم إلهي فاجعل أهلنا أهل غربة وأهل اتباع سنة في التراحم نعد عليها بالنواجذ مثل ما به قال في الإيصاء ندرة هاشم نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وذر وجن ثم ذي حقة فم وعين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جائل الحال بين الكاف والنون يا جائل الحال بين الكاف والنون يا جائل الحال بين الكاف والنون يا ربنا بالمجد والبهاء والذات والصفات والأسماء يا ربنا والأرض والسماء وما بها يا مالك الأشياء الحق جماعة بهؤلاء بخيرة الأخيار الأنبياء وكن حجابا بيننا يا ربنا وبين عادنا الغرور ربنا واقبل لنا بالفضل والرضوان ملبسنا بخلل الغفران وارحم جميعنا ووالدينا يا ربنا ربي ومسلمين أماتنا الله على دين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب آمين آمين استجب دعانا ولا تخيب سيد الرجانا أرجو الأمان يوم لا أمان إلا لمن آمنه المولانا يا شيخنا أحمد التجاني ملجعنا أغلى الوسائل لرحمن من جانا هذا زمان خال جملتنا في كل يوم بما نغشاء يغشانا وأنتم الحسن في شيء نخاذره
بك استغثنا بما نرجو مكانا اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتناك بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد تقبل الله ربنا في دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين تقبل الله ربنا في دعوتنا مما نحب به بجاه طه تقبل الله ربنا في دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق لاقي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين